السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، حياكم الله تعالى. بارك الله تعالى فيكم وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. وهذه محاضرة جديدة حول الفقه الشافعي. نعم، وهذا الفقه الجميل يجب علينا أن نتأمله ونتدبره، ففيه حكمة عظيمة قد أتاها الله تبارك وتعالى لهذا الإمام الحبر الأعظم رضي الله عنه وأرضاه، سيدنا الإمام الشافعي رحمه الله تعالى. وإنني أقول وبالله تعالى التوفيق أننا ما زلنا في باب الطهارة، في كتاب الطهارة، وسنتعرض الآن لقضية الماء الراكد. الماء الراكد سننظر في هذا الأمر ونرى. يقول رحمه الله: والماء ماءان،